رسالتي للطرطور وأنصار الطرطور اللي يتكلم ويقول تغول، ما ثماش واحد غول في راسنا وفي روس التوانسة قدك انت يا ساقط يا واطي يلي ما تحشمش. قالك تغول، غولتوا في راسنا المجرمة والعباد اللي تخوف فينا من الصباح لليل وتمناسي فينا بالقتل يلي ما تحشمش وتقول تغول. مدور بيك المجرمين وقتلت الارواح ومعمل على البلايص، لا مجال اليه. يا توانسة اتحدوا اتحدوا، ولوح عليكم الشخصيات مع كامل احتراماتي ليها، الشخصيات هذه كلها كلثوم كنو والنابلي ومرجان والزنايدي، كلها اصوات باش تمشي في الفارغ كما في القوائم المستقلة. اعملوا ضربه دستورية لها الخامج الكبير هذا، جيبوه طايح ووريوه التغول كيفاش. برا ياكل راسك ان شاء الله. قالك تغول، تو نغولوا لك احنا في راسك يلي ما تحشمش يا ساقط يا manipulateur، يلي بعثت لنا اولادنا تقتلوا في سوريا وفي غيره، ويلي هيشت الشباب على بلاده ويكسر ويبزع ولجان ثورية وهم مزرق، وخليتهم العباد ملوحين الدود ياكلهم في لحمهم. الا لعنه الله عليك، ومسيب عليا الجماعة نتاعك بيا وعليا. اي ما يسالش بيا وعليا، وباش ننتخب السبعة الحية والعماه في عينيك وياكل راسك ان شاء الله تخرج علينا. en tout cas مايلهم كان 3 4 ايام، وبحيث تحيا تونس وتحيا المراة التونسية ويحيا العباد الكل اللي قاوموا هالجهل اللي جانا هذايا. vive la Tunisie، vive la femme tunisienne، vive les militants، والسلام عليكم.